लिहाजा मैं दावत देता हूँ बिल्कुल इब्तिदाई दर्जे के तालिब इल्म फरेसानी के मुसाहिम नंबर 5 मुस्तफ़ा कुर्ची मुताल्लिम दर्जा उर्दू दीनियात को मौसूफ तशरीफ़ लाएँ और बिरिवायत हफ्स अन आसिम अल कूफ़ी मिन किताब शातिबिया तीनों कैफियत में तिलावत पेश करें। अना अक़रअ बिरिवायत हफ्स अन आसिम अल कूफ़ी मिन तरीक़ अबी मुहम्मद उबैद इब्न सब्बाह मिन किताब शातिबिया। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल इंसाना खुलिक़ हलूआ। इज़ा मस्सहु श्शर्रु जज़ूअन व इज़ा मस्सहु الخير منوعا। إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون. ما شاء الله. والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم. والذين يصدقون بيوم الدين والذين هم من عذاب ربهم مشفقون. إن عذاب ربهم غير مأمون. ما شاء الله. والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم
والذين هم بشهاداتهم قائمون. ما شاء الله. والذين هم على صلاتهم يحافظون أولئك في جنات مكرمون. والذين هم على صلاتهم يحافظون. أولئك في جنات مكرمون. فما للذين كفروا قبلك فما للذين كفروا قبلك مهطعين عن اليمين وعن الشمال عزين. ما شاء الله. أيطمع كل امرئ منهم أن يدخل جنة نعيم؟ كلا إنا خلقناهم مما يعلمون. فما للذين كفروا قبلك مهطعين عن اليمين وعن الشمال عزين. أيطمع كل امرئ منهم أن يدخل جنة نعيم؟ كلا إنا خلقناهم مما يعلمون. فما للذين كفروا قبلك مهطعين عن اليمين وعن الشمال عزين. أيطمع كل امرئ منهم أن يدخل جنة نعيم؟ كلا إنا خلقناهم مما يعلمون.
فلا أقسم برب المشارق والمغارب إنا لقادرون على أن نبدل خيرا منهم وما نحن بمسبوقين فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يوفضون خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا
النهار سبحا طويلا. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير. صدق الله العظيم. قرأ الشاطبي بها على النفزي وقرأ بها على ابن غلام الفرس وقرأ على أبي داود سليمان بن النجاح وقرأ بها على الداني. قرأ الداني بها على الشيخ أبي الحسن طاهر بن غلبون وقرأ على أبي الحسن علي الهاشمي وقرأ على أبي العباس أحمد الأشناني وقرأ على أبي محمد عبيد بن الصباح وقرأ على حفص وقرأ على عاصم الكوفي رحمهم الله تعالى. माशाअल्लाह मौसूफ उर्दू दीनियात पढ़ते हैं। पहली मर्तबा मुसाबक़े में पढ़ रहे थे। बड़ी हिम्मत और जुर्अत के साथ अपनी क़िराअत का मुज़ाहरा कर रहे थे। अल्लाह ताला मौसूफ की नज़र बद से हिफाजत फरमाए और मुज़ावलत मश्क़ की तौफ़ीक़ अता फरमाए।